تمت في مدينة هامبورغ الألمانية رسميا عملية التحليق التجريبي لطائرة الخطوط الجوية الكويتية الجديدة الإيرباص A320 أي نيو، ومن المقرر أن تتسلم الكويتية الطائرة وهي ضمن 12 طائرة مستأجرة من شركة إيرباص في ديسمبر المقبل لتنضم إلى الأسطول وتدخل الخدمة في نفس الشهر. وشملت هذه الطائرة الجديدة على بعض التغيرات أهمها وضع اسم الكويت في اللغة الإنجليزية أسفل بدن الطائرة، واختصار الاسم العربي ليكون الكويتية فقط من دون الخطوط الجوية، والإبقاء على الاسم الإنجليزي كما هو. كما تم إضافة علم الكويت بجانب قمرة القيادة وتعديل تصميمه على الذيل، إضافة لإضافة شعار الكويتية على المحركات.